Ben, donc, je nous connais l'exercice de. Donc, on se propose dans cet exercice de calculer la somme de la série suivante. F de x est égal à la somme n au carré x à la puissance n. Ben, donc, à autre question, on va déterminer l'intervalle de convergence de cette série. Donc, pour déterminer l'intervalle de convergence, il faut déterminer شنو قبل. دونك انت تفكروا مليح الدلتا هو الانترفال دو كونفرجنس مي كيفاش عرفناه في الاكزرسيس 1 منين طلعناه من الاخر من الريون دو كونفرجنس هكا ولا لا قاعدين نشوفوا في البريزونطاسيون ولا لا أي بي دونك اون فا ديتيرميني ار ساعه بي كيفاش باش نطلعوه ار المره اللي فاتت شفنا دو ريغل الريغل دالومبير والريغل دامارت دونك لنا اسهل حاجه اون ابليك لا ريغل دامارت اللي هي شنو تقول تقول اللي 1 sur r est égal à la limite quand n tend vers plus l'infini de an plus 1 sur an والan هي شكون هي n au carré donc c'est la limite quand n tend vers plus l'infini de n plus 1 au carré sur n au carré اللي هي قداش cette limite vaut 1 1 sur r est égal à 1 donc r est égal à 1 واضح donc مبدئيا شنو لقينا l'intervalle de convergence delta est égal à moins 1 1 ouvert قعد شنو قعد باش نشوفوا الكونفرجنس en moins 1 والكونفرجنس en 1 اي convergence en 1 donc on va étudier quelle série on va remplacer x par 1 donc on va étudier la série numérique une série entière la série numérique la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de n au carré 1 à la puissance n donc c'est égal à la somme de n au carré et cette série converge ou elle diverge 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 علاش خاطر série de رايمان الألفا نتاعها moins 2 moins 2 très bien أول حاجة c'est une série de Riemann l'alpha نتاعها c'est égal à moins 2 donc inférieur ou est égal à 1 معناها divergent ثاني حاجة normalement ما نتعداوش للسيري دو رايمان نشوفوا السيري هذه vérifie la condition nécessaire de convergence ولا لا أنا هي الكونديسيون nécessaire de convergence اللي شفناها اللي هي نثبتوا في الليميت quand n tend vers plus l'infini de un كان لقيناه زيرو نكملوا كان ما لقيناهوش زيرو donc elle est divergente directement cette limite قداش هي la limite quand n tend vers plus l'infini نتاع ال n au carré اللي هي c'est égal à plus l'infini différent à 0 donc divergente واضح ولا لا نتعديو الكونفرجنس en moins 1 donc on va étudier cette série la somme de n au carré moins 1 à la puissance n هذه converge ولا diverge c'est une série alternée ولا لا donc حسب رايكم convergente ولا divergente divergente علاش كان نابليكيو les critères de Leibniz باش نلقاو اللي suite n au carré elle est croissante ماهيش décroissante وكان نحنا نعملوا la limite
نتاع السويت n au carré moins 1 à la puissance n باش نلقاوها elle n'admet pas de limite في البلس l'infini خاطر كان تكون très n pair ولا impair مش كيف فوالا تري بيان. باهي لازم حاجه نتفاهموا فيها، هما اكل لي دو كريتير نتاع السيري الترني. راهي كان السويت كرواسونت، معناها كان السويت ماهيش دي كرواسونت ما يعنيش ان السيري ديفيرج. قلنا اللي تمشي الحكايه في سونس برك. كان لقينا الكونديسيون نتاع الكرواسونس ماهيش فيريفي، دونك نتعداو ونشوفوا ميثود اخرى. مي قعد اللي كيما قلت انت بالضبط مادموازيل، نشوفوا الليميت نتاع السويت، limite de moins 1 à la puissance n au carré plus l'infini. Donc شنو قالت لنا؟ قالت لنا اللي هذه n'admet pas une limite، la limite n'existe pas. علاش؟ خاطر كان ناخذوا دو سو سويت، واحدة u 2n وواحدة u 2n plus 1. الليميت quand n tend vers plus l'infini تاع u 2n قداش؟ نعوض ال n بال 2n، دونك هذه تولي لي 1، معناها تقعد لي plus l'infini. وكان نعوض ال n بال 2n plus 1 باش تقعد لي هذه moins 1، دونك تجينا moins l'infini. Les deux limites sont différentes، معناها la limite n'existe pas. واضح؟ هذا شفناه في الشابتر الأول مع لي سويت. La limite n'existe pas معناها ما هيش زيرو، معناها cette série ne vérifie pas la condition nécessaire de convergence، معناها divergente. واضح ولا لا؟ باهي لقينا ديفيرجونس في الان ولقينا ديفيرجونس في الموان 1، معناها الانترفال دو كونفيرجونس نتاعنا شنو هو باش يقعد لي؟ باش يقعد لي موان 1 اوفير. واضح ولا لا؟ واضح مدام. très bien. باهي دونك نتعدي شنو قالنا في الكيستيون 2؟ on va déterminer le rayon de convergence et la somme des séries suivantes. باهي نبداو بأول série هي la somme de x à la puissance 1. شكون يقول لي قداش le rayon de convergence de cette série؟ مدام. très bien. علاش؟ ال AN في الكا هذا هي قداش؟ هي 1. Très bien. Donc, la limite quand n tend vers plus l'infini de AN plus 1 sur AN, en valeur absolue, باش تجينا 1. معناه 1 sur R هو c'est égal à 1. Donc, R c'est égal à 1 Z. حاجة أخرى، السيري هذه ما تفكركم بشيء؟ هي صحيح سيري أونتيير مي ما تشبهش حتى سيري. حاجة à la puissance n، donc تشبه الكل سيري شفناه. série géométrique. Très bien, donc c'est une série géométrique. والسيري géométrique وقتاش converge؟ وقت الكو شبيه؟ وقت الكو يكون فيه moins 1. Voilà, très bien. Donc وقت الكو inférieur strictement à 1. معناها لهنا من غير ما نشوفوها الكونفرجنس في الان والموان 1 نعرفوا اللي السيري ديفيرج في الان والموان 1، خاطر باش تولي لنا اون سيري جيومتريك دو ريزون 1 اي موان 1 اللي هي نعرفوها اللي نحن ديفيرجونت. سي كلير ولا لا؟ معناها انا هنا الانترفال دو كونفرجنس نتاعي نعرفوا اللي هو موان 1. علاش؟ خاطر لا سوم دو n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini x à la puissance n هي série géométrique de raison x converge وقتاش؟ نعرفوها converge si et seulement si
x inférieur strictement à 1. معناها ال R هو ال 1. توا قالنا شوفوا لي السوم قداش نتاع السيري هذه. ساعة باش نكونوا متفاهمين. السوم دون سيري نوميريك كان اكزيست شنو هو باش يجينا؟ كي نعملوا اون سيري نوميريك لا سوم او ان من الان est égal à 0 jusqu'à plus l'infini ونعرفوا اللي السيري هذه شفناها ونعرفوا elle est convergente. شنو باش يجينا السوم؟ هي سويت ريال معناها باش تجينا U0 plus U1 plus U2 plus jusqu'à l'infini. Le U0 مادام ال UN سويت ريال معناها ال U0 appartient à شنو؟ هي suite des réels معناها كل terme appartient à quel ensemble؟ R. À R, très bien. معناها ال U0 appartient à R, le U1 appartient à R. معناها donc somme باش تجينا قداش؟ باش تجينا une réelle A appartient à R. واضح ولا لا؟ توا نتعدى باش نشوفوا série entière. السيري entière هي cas particulier من une série de fonctions. السيري de fonctions كيفاش تتكتب؟ تتكتب la somme de fn de x واللي زاف الكل sont des fonctions. نفرضوا اللي السيري de fonctions هذه converge معناها السوم هذه قداش باش تجينا؟ تجينا f1 de x plus f2 de x plus donc قداش باش تجينا السوم هذه؟ appartient للR حسب رايكم نحن somme des كان réels الدومين داريفي نتاعها R يعني normalement elle appartient à R. لا appartient pas à R. نحن جمعنا دي ريال لقيناهم ريال نجمعوا دي فونكسيون شنو باش نلقاوه؟ Fonction. une g de x. بما أن السيري entière هي cas particulier من série de fonctions la somme de an x à la puissance n هي une cas particulière من série de fonctions. كل fonction ال f1 de x قداش؟ هي 1 x. ال f2 de x هي a2 x au carré. كلهم دي فونكسيون دونك السوم هذه قداش باش تجينا؟ كان السيري كونفيرج بالطبيعه راني نحكي كان على الكونفيرجونس لهنا. السوم دي ريال لقيناها ريال والسوم دي فونكسيون لقيناها فونكسيون والسوم دي سيري اونتيير بما انها كا بارتيكولير من سيري دو فونكسيون شنو باش تجينا؟ باش تجينا زاده فونكسيون h2x. واضح فاش نحكي ولا لا؟ مش فاهم شنو نعاود ولا كيفاش فسروا لي؟ فهمتوا ولا لا؟ تسكتوا معناها فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ والله لا فهمتكم. قلتوا لي لحد تبداو مرتاحين دونك معايا كان فهمتوني خلينا نتعدى كان ما فهمتونيش خلينا نعاود. والله شيء حد ما جاوب. يا أسام جاوبني أنت بالله. نتعدى ولا كيفاش؟ ونخرجوا واضح مادام تعدى. جاوبوني علاش نقعد نلحلح باش تجاوبوني؟ يهديكم ربي خلينا نكملوا السيونس. باهي تفهمنا اللي somme d'une série entière c'est une fonction
باهي لازم نعرفوا الريزولتا اللي باش نوصلوا له. نرجعوا للسيري نتاعنا اللي قالنا احسبوا لي السوم نتاعها هي لا سوم دو n est égal à 0 jusqu'à plus l'infini x à la puissance n. السوم هذه وين باش نلقاوها؟ باش نلقاوها quel que soit x appartient للانترفال دو كونفرجنس اللي لقيناه اللي هو موان 1. السوم هذه قداش؟ السوم دون سيري جيومتريك قداش تجينا؟ Madame, مش 1 moins q à la puissance n plus 1 sur 1 moins q. باهي خلينا من jusqu'à plus l'infini n est égal à 0 jusqu'à n قداش تجينا de x à la puissance n باش تجيني انت قلت لي اللي هي 1 moins x à la puissance n plus 1 sur 1 moins x والx قلنا appartient à moins 1 معناها la somme jusqu'à l'infini قداش باش تجيني؟ quand n tend vers plus l'infini x appartient à moins 1 معناها الكونتيتي هذه الكل tend vers 0 معناها السوم تاعي باش تجيني 1 sur 1 moins x هي la fonction 1 sur 1 moins x واضح ولا لا؟ c'est clair ولا لا؟ كان ترجعوا تشوفوا الديفلوبمون ليميتي نتاع 1 sur 1 moins x باش تلقاوه de 1 sur 1 moins x en 0 باش تلقاوه يبدا x plus x2 plus x3 plus لنوصلوا للانفيني واضح؟ en fait هو هذا développement limité de 1 moins sur 1 moins x en 0 c'est clair؟ باهي نتعدى دونك هات نشوفوا الفونكسيون الثانية هي la somme de n x à la puissance n moins 1 دونك شكون يقول لي هذه قداش السوم نتاعها؟ ديريفي بتاع الاخر. très bien voilà هي الديريفي نتاع الاخر voilà دونك كان نعملوا نحنا dérivé n est égal à 0 jusqu'à plus l'infini de x à la puissance n قداش باش تجينا؟ on va dériver terme par terme on va dériver x plus x2 plus x3 plus حتى للانفيني بري دونك قداش باش تجيني هذه؟ اول تيرم باش يجيني 1 وثاني تيرم باش يجيني 2 x وثالث تيرم باش يجيني 3 x au carré donc jusqu'à plus l'infini هذه sous la forme quoi? Sous la forme n est égal à 1 jusqu'à l'infini de n x à la puissance n moins 1 هكا ولا ليه؟ Oui, madame. Très bien. Donc, la somme de n est égale à 1 jusqu'à plus l'infini de nx à la puissance n moins 1 هي شكون؟ هي la dérivée de n est égal à 0 jusqu'à l'infini x à la puissance n اللي هي قداش لقيناه؟ هي 1 sur 1 moins x pris اللي هي 1 sur 1 moins x au carré. قعد توا مش هكاك مش pour tout x appartient à r quel que soit x appartient à quoi لازم نرجعوا نحسبوا الريون دو كونفرجنس دو سيت سيري باش نشوفوا وين نجموا نخدموها السوم في كل انترفال كان نرجعوا نحسبوا الريون دو كونفرجنس بتاع السيري هذه باش نلقاوها 1 علاش باش نلقاوها 1 خاطر عندنا تيوريم ديجا تقول الكلام هذا دونك
En fait شنو هي التيوريم نتاعنا؟ Voilà. Donc هذه هي théorème de dérivation des séries entières. شنو هي تقولنا كان عندنا une série ANX à la puissance n, le rayon de convergence هو R, et on définit une fonction de série هذيك f de x est égal à la somme de ANX à la puissance n. Mais somme وين نجمو نخدموها في الانترفال دو كونفرجنس اللي حكينا عليه اللي هو شكون هو موان ار. شنو تعطينا كون ريزولتا التيوريم هذه؟ تعطينا اللي f est de classe t l'infini. اش معناه une fonction de classe t l'infini؟ معناها elle est infiniment dérivable. نجمو نعملو dérivé نتاعها jusqu'à l'infini. ولي dérivé نتاعها شنو نقصدو بها سو فون تيرم ا تيرم كيما كنا نحكيو لهنا. دونك وين الورقه اللي كنا نخدمو فيها؟ هاي مشيت. فوالا باهي. دونك اش معناها تيرم ا تيرم؟ معناها كل تيرم نديريفيوه وحده كيما هكا. باهي دونك هذا سي كلير. والسيري اللي نلقاوها باغ اكزومبل الاف بريم اللي نلقاوها باش نلقاوها اون سيري اونتيير. شبيها السيري هذه؟ الريون دو كونفرجنس نتاعها هو بيدو الار. معناها توت لي ديريفي دو اف يبداو عندهم نفس الريون دو كونفرجنس. واضح الكلام ولا لا؟ واضح. تري بيان. باهي دونك كان تخدموا وحدكم اخر سيري مش الديريفي سكون تاع الفونكسيون الأولى. فوالا. دونك السيري هي بيدها الديريفي نتاع السيري الثانيه، معناها الديريفي سكوند نتاع السيري الاولى. تري بيان هكا ولا لا؟ باهي دونك شنو باش نقولوا اللي السيري la somme de n est égale à 2 jusqu'à plus l'infini تاع n moins 1 x à la puissance n moins 2 هي بيدها la dérivée de la somme de n est égale à 1 jusqu'à plus l'infini de n x à la puissance n moins 1 اللي هي قداش؟ هي 1 sur 1 moins x au carré pris. قداش باش تجينا ديريفي هادي؟ نحسبوها هي moins 2 1 moins x fois moins 1. ما ننساوش الديريفي نتاع الموان x. دونك البلس باش تولينا الموان تولينا بلس sur 1 moins x à la puissance 4 باش تجينا 2 sur 1 moins x au cube. Voilà. توا شنو قال لنا؟ on va déterminer la somme de la série f. معناها باش نرجعوا نحسبوا السوم نتاع الاف. حسب رايكم قداش باش تجينا؟ كيفاش باش نحسبوها السوم هذه؟ لازم نخمو في الاكزرسيس مليح. دونك شنو قلنا في اول كيستيون؟ قلنا on se propose dans cet exercice de calculer la somme. هو ديجا قال لك راهو البوت نتاعو باش يحسب السوم هذه وعطانا 3 سيري. دونك 3 سيري هذوما باش نستعملوهم. دونك شنو باش نعملو نحن؟ باش نكتبو f de x est égal à la somme de n est égal à 0 jusqu'à plus l'infini نتاع n au carré x à la puissance n باش نكتبوها معناها اون فونكسيون نتاع السيري اللي كنا نحكيو عليها. كان نقصو n ونزيدو n donc c'est égal à quoi؟ n est égal à 0 jusqu'à plus l'infini n au carré moins n plus n
fois x à la puissance n. بديتش توضح له الأمور توا شوي. Donc هذه قداش باش تجينا؟ c'est la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de n moins 1 x à la puissance n plus la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de nx à la puissance n. هذه نعرفوها السم تاعها قداش وهذه نعرفوها. واضح ولا لا؟ ب ال n moins 1 جاتنا x à la puissance n moins 2. دونك شنو باش نعملوا لهنا باش نرجعوها n moins 2؟ باش نخرج x au carré en facteur. La somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini n moins 1 x à la puissance n moins 2 plus la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini. نحن شنو عندنا؟ عندنا la somme de n x à la puissance n moins 1. Donc نجم نخرج x en facteur من هنا. La somme de n x à la puissance n moins 1. وصلنا للي دو سيري اللي مكتوبين ولا ليه؟ ما وصلناش، خاطر لهنا السوم تبدا من 2 ولهنا السوم تبدا بال1. دونك شكون باش يقول لي كيفاش باش نعملوا باش نردوا السوم هذه تبدا من 2 والسوم هذه تبدا من 1؟ نعملوا en fait هي السوم الأولى باش تخرج 0 plus la somme de n allant de 1 jusqu'à plus l'infini de n moins 1 x à la puissance n moins 2 والأخرى باش تخرج Très bien. x à la puissance x fois x à la puissance n moins 1 plus la somme allant de n égale à 2 jusqu'à plus l'infini de n x à la puissance n moins 1. Très bien. Donc فهمتوها شنو قالت؟ قالت أنا كان ناخذ ال n est égal à 0 لهنا ونعوض باش نلقى 0 fois moins 1 fois 1. دونك أول ترم باش يجيني 0. ثاني ترم كان نعوض ال n par 1 باش تجيني لهنا 0 سي 1 moins 1. دونك ثاني ترم باش يجيني 0. معناها ديجا راهي السوم تبدا من n est égal à 2 jusqu'à l'infini de n moins 1 x à la puissance n moins 2. قالت لي زاده راهو لهنا كيف كيف كان ناخذ n est égal à 0 باش نلقى أول ترم 0. Donc c'est égal à 0 plus la somme de n est égal à 1 jusqu'à l'infini de nx à la puissance n moins 1. معناها هذه c'est égal à quoi en fait? À x au carré, la somme de n allant de 2 jusqu'à l'infini de n moins 1 x à la puissance n moins 2 plus x la somme allant de 1 jusqu'à l'infini de n x à la puissance n moins 1. Donc ولات لنا أكل لي دو سيري اللي موجودين في الكيستيون 2. كأن تفكروا هذه قداش لقيناها؟ لقيناها 2 sur 1 moins x au cube. Donc c'est égal à 2x au carré sur 1 moins x au cube. وهذه قداش لقيناها؟ لقيناها 1 sur 1 moins x au carré. Donc plus x sur 1 moins x au carré. واضح ولا لا؟ دونك نجمو نوحدو المقامات ونحسبوها سي 2x au carré plus x facteur de 1 moins x sur 1 moins x au cube. قداش تجينا؟ دونك عندنا 2x au carré ولهنا عندنا moins x au carré. Donc x au carré plus x sur 1 moins x au cube. كتبتو معايا كان غلطة. Mais quel que soit x win,
appartient à l'intervalle de convergence نتاعنا هو moins 1 a هذه ما ننساوش باش نكتبوها déjà راهي الفونكسيون هذه ماهيش définie quel que soit x. Donc فهمنا l'exercice ولا لا؟ Et question 4 هو application. Donc on va calculer la somme de n au carré sur 2 à la puissance n. كيفاش باش نحسبوها السوم هذه؟ En fait نحنا عوض عندنا ال x بان دمي. Voilà, donc باش نعوض ال x par 1 demi. Donc la somme n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de n au carré sur 2 à la puissance n هي قداش؟ هي f de 1 demi ونعوض بالفالور اللي لقيتها. Donc هي قداش؟ هي 1 demi au carré plus 1 demi sur 1 moins 1 demi au cube. واضح؟ Donc تعداو l'exercice 3. Mais شنو قلنا في l'exercice 3? On considère la série entière suivante. La somme de n est égale à 0 jusqu'à l'infini de moins 1 à la puissance n sur n plus 1 x à la puissance n plus 1. Mais on détermine le rayon de convergence R. Donc, qui fait نحسبوه الريون de convergence. X à la puissance n plus 1. باش نعملو limite quand n tend vers plus l'infini de an de an plus 1 sur an. أنا نقترح عليكم ديما كي تشوفوا بويسونس فوق الإكس ماهيش n كيما هكا n بلس 1 ولا n بلس 2 ولا 3 n نمشيو نستعملوا ألومبير خير. نستعملوش أدامارت، نستعملوا ألومبير باش يسهل علينا هالكونفيزيون هذيا نتاع البويسونس. باهي ألومبير شنو يقول؟ on va calculer la somme la limite quand n tend vers plus l'infini de an plus 1 x à la puissance قداش لهنا؟ ما عادش عندنا n plus 1 x à la puissance n plus 2 sur an x à la puissance n plus 1. قداش باش تجينا لا ليميت؟ باش تجينا لا ليميت quand n tend vers plus l'infini de moins 1 à la puissance n plus 1 sur n plus 2 fois n plus 1 sur moins 1 à la puissance n fois module de x. هذه قداش باش تجينا لا ليميت en valeur absolue؟ باش تجينا moins 1 en valeur absolue باش تولي لنا 1 هكا ولا لا؟ خاطر لهنا باش يقعد لنا moins 1 دونك باش تجينا x. شنو نقولوا؟ نقولوا si x inférieur strictement à 1 معناها عندنا convergence absolue. si x strictement supérieur à 1 donc عندنا divergence. et si x est égal à 1 on ne peut pas conclure. donc R c'est égal à 1. واضح ولا؟ mais توا قلنا on va étudier la convergence en moins R et en R. mais هات نشوفوا convergence en 1. Donc, on va étudier la série. La somme de n est égale à 0 jusqu'à l'infini, de moins 1 à la puissance n sur n plus 1, fois 1 à la puissance n plus 1. اللي هي باش تجينا la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini, de moins 1 à la puissance n sur n plus 1. هذه شنو باش نلقاوها؟ هذه série alternée وكانت تفكروا خدمناها قبل لقيناها convergente ولا divergente.
هي convergence. convergente. علاش؟ خاطر باينة الليميت 0 و 1 sur n plus 1 هي fonction هي suite décroissante. معناها هذه série alternée qui converge. باهي هات نشوفو توا قالنا شوفي الكونفرجنس en moins 1. باهي donc on va étudier cette série, la somme de moins 1 à la puissance n sur n plus 1 fois moins 1 à la puissance n plus 1. هذه قداش باش تجينا؟ C'est la somme de moins 1 à la puissance 2n plus 1 sur n plus 1. قداش moins 1 à la puissance 2n plus 1 moins 1 à la puissance حاجة impair باش تجينا la somme de moins 1 à la puissance sur n plus 1 هكا ولا لا؟ وهذه السيري converge ولا diverge؟ diverge. diverge علاش؟ كان نعمل changement de variable تولي تشبه للسيري harmonique 1 sur n. مهم. الموان هذاك يولي كيما نقولوا نحنا سكالير ولا حاجة، يعني ما يأثرش برشا. فوالا دونك هذه شنو نقولوا نحن؟ علاش انت قلت لي الموانزا ما ياثرش؟ نحن هذه نجموا حتى من غير شانجمون دو فاريابل باش تجينا اون سيري دو رايمان هكا ولا لا بالليكيفالونس. دونك نحن شنو باش نقولوا 1 sur n plus 1 équivalente à 1 sur n. هذه série de Riemann qui diverge خاطر alpha est égal à 1. دونك شنو عندنا la somme مش نتاع moins 1 sur n plus 1 تاع 1 sur n plus 1 diverge. نحن فما بروبريتي شفناه في الكور حتى في التي دي. شنو تقول؟ اللي تقول اللي si alpha appartient à R les deux séries هذوما la somme de UN ou la somme de alpha fois UN sont de même nature. معناها كان واحدة converge الأخرى converge، كان واحدة diverge الأخرى diverge. نحن مادام لقينا la somme de 1 sur n plus 1 diverge معناها الألفا متاعنا في الكا هذه هي شكون؟ هي moins 1. معناها زادة la somme de moins 1 n plus 1 زادة diverge. خاطر كيما قالت المادموازيل تري بيان الفا هذيك الموان 1 سي اون كونستانت معناها ما تبدل حتى شيء. واضحة ولا ليه؟ معناها شنو لقينا نحن؟ لقينا كونفرجنس في الان ولقينا ديفيرجنس في الموان 1. معناها الدلتا متاعي هو شكون؟ هو موان 1 ouvert في الموان 1 وفيرمي في الان. توا قال لنا calculer la somme de la série dans l'intervalle moins RR. donc نحن في الانترفال moins 1 A ouvert. donc شكون يقول لي السوم تاع السيري هذه قداش؟ فكركم بشيء السوم هذه يعني نرجع ما تشوفوش الريلاسيون بين هذه وهذه. En fait أنا مادام كي نشوفها
يعني يجيني في مخي باش نحسب بريميتيف. très bien هي البريميتيف فوالا دونك هذه السوم هذه هي البريميتيف. باهي شنو عندنا نحن عندنا la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de moins 1 à la puissance n x à la puissance n plus 1 sur n plus 1. باهي دونك هي البريميتيف نتاع شكون؟ مش هي البريميتيف نتاع la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de moins 1 à la puissance n هذه constante ما تقلقنيش ماهيش en fonction de x نتاع x à la puissance n هكا ولا لا؟ صحيح نكتب فيه ولا لا؟ وهذه هي شكون؟ moins 1 à la puissance x à la puissance n ما تفكركم بشيء في الديفلوبمون ليميتي؟ مش هي البريميتيف نتاع 1 sur 1 plus x dx 1 sur 1 plus x مش هو x moins x2 plus x3 moins x4 واضح ولا لا؟ واضح. باهي والبريميتيف هذه قداش؟ شنو البريميتيف نتاع 1 sur 1 plus x؟ تاع ليه 1 بلس البريميتيف اكس 1 plus 0 هو ln très bien هو ln de 1 plus x entre 0 et t هي حقنا نحن حقنا عكسنا désolé donc تو نكتبوها autrement خاطر en fonction de x هي en fait هي ln de 1 plus x. c'est clair donc هيك نشوفوا الرابيل على l'intégration théorème d'intégration شنو يقول لنا؟ يقولنا اللي كان ناخذوا une série entière an x à la puissance n rayon de convergence تاعها هو r وناخذوا f de t اللي هي la somme de n est égale à 0 à n t à la puissance n وين ديما نحكيو في الانترفال de convergence moins r دونك لي بريميتيف نتاع ال f de t هذه من 0 لل x هي شكون؟ هي البريميتيف نتاع الفونكسيون هذه تاع la somme de fonction هذه هي la somme de an sur n plus 1 x à la puissance n plus 1 ونلقاو اون سيري اونتيير عندها زاده نفس الريون دو كونفرجونس ار. واضحه؟ دونك هاي لهنا تكتبت خير دونك اس دو اكس est égal à l'intégrale من 0 للإكس de la somme de moins 1 à la puissance n t à la puissance n هي لقيناها نحن 1 sur 1 plus t donc c'est ln de 1 plus t entre 0 et x هو ln de 1 plus x. واضحة؟ دونك شنو شفنا السيونس هذه؟ شفنا التhéorème de dérivation والتhéorème d'intégration. On va intégrer terme par terme والسيري اللي باش نلقاوها ما ننساوش اللي هي عندها نفس الريون دو كونفرجونس نتاع السيري انيسيال الاولى اللي كنا نخدموا عليها كلكو سوا اللي باش نعملوا لها الديريفي ولا اللي باش نعملوا لها البريميتيف. سي كلير؟ دونك اخر اكزرسيس في السيونس هذه دونك خاطر مش نخلطوها نكملوا السيري الكل دونك نخليو l'exercice 5 ou l'exercice 6 من السيونس بروشين دونك الفوندردي.
في l'exercice 4 شنو قال لنا؟ عطانا une fonction f de x, c'est égal à la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini, moins 1 à la puissance n, 3n plus 3, x à la puissance 3n plus 3. Ben, on va déterminer le rayon de convergence R. Ben, donc شنو باش نستعمل؟ إذا تتفكروا شنو قلت على l'exercice 3 باش نطلعوا R باش نستعملوا شكون؟ ألومبير، خاطر الإكس فوقها 3 بلس 3 ما فوقهاش 3 ما فوقهاش ان، دونك ديما كي نشوفوا اكسبوزون ماهوش اكس نخمو في ألومبير خير. دونك اون فا كالكولي لا ليميت quand n tend vers plus l'infini t'as an plus 1 sur an en valeur absolue x à la puissance 3n plus 3 sur désolé تولينا قداش ال n plus 1 كان نعوضوا بال n plus 1 donc تولينا 3n plus 6 هكا ولا لا sur x à la puissance 3 n plus 3 قداش باش تجينا la limite quand n tend vers plus l'infini en valeur absolue t'as moins 1 à la puissance n plus 1 sur 3n plus 3 سامحوني فاش نحكي دونك باش نقسمو 4 باهي la limite quand n tend vers plus l'infini تاع قداش تاع an plus 1 sur an plus 1 قداش باش يجينا moins 1 à la puissance n plus 1 sur 3n plus 6 sur moins 1 à la puissance n sur 3n plus 3 في قداش في x à la puissance 3n plus 6 sur x à la puissance 3n plus 3 باش تجينا قداش la limite quand n tend vers plus l'infini de moins قداش 3n plus 3 sur 3n plus 6 fois x قداش باش تقعد لنا x 3 هذه قداش باش تجينا الليميت معناها الليميت بتاعنا هي x à la puissance 3 دونك شنو باش نقولوا si x au cube inférieur strictement à 1 معناها عندنا convergence absolue si x au cube supérieur strictement à 1 معناها عندنا divergence et si x au cube est égal à 1 معناها on peut pas conclure معناها الريون de convergence قداش حسب رايكم كان x en valeur absolue au cube est égal à 1 معناها الx قداش الx هي 1 واضحة ولا ليه دونك شنو باش نكتبوا si x inférieur strictement à racine troisième de 1 عندنا convergence absolue ou si x en valeur absolue strictement supérieure à racine de troisième de 1 divergence ou si x est égal à racine tiers de 1 on ne peut pas conclure معناها R c'est égal à racine tiers de 1 c'est égal à 1 واضح ولا ليه donc الريون de convergence هو 1 وقلنا on va calculer la somme de la série f dans l'intervalle moins RR شكون يقول لي السوم قداش كالعادة مدام calcul de primitif بعد باهي باش نلقاها فوالا دونك f de x قداش تجينا
la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de moins 1 à la puissance n sur 3n plus 3 x à la puissance 3n plus 3. ب ما تشوفوا حتى relation بين السوم هذه والسوم هذه مضروب في 3. كيف فوالا دونك هي قداش باش تجينا؟ اول حاجه باش نتخلص منها نشوف اللي 3 مضروبه في الان بلس 1 نخرج الان تيغ en facteur. C'est un tiers la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini moins 1 à la puissance n plus 1 x à la puissance 3n plus 3. قعدت لي المشكله فيها 3n plus 3 ما نجمش نخرج ال x en facteur mais نجم نكتبها de la forme 1 sur 3 la somme de n est égale à 0 jusqu'à plus l'infini de moins 1 à la puissance n sur n plus 1 x au cube le tout à la puissance n plus 1. صحيحة ولا ليه؟ كان نرجعوا نسميو السوم هذه هي s de x دونك السوم بتاعنا قداش تجينا؟ مش هي 1 sur 3 s de x au cube الاس دو اكس قداش لقيناها كان نتفكروا لقيناها الان دو 1 بلس اكس دونك باش تجينا 1 sur 3 ln de 1 plus x au cube. واضحة ولا ليه؟ واضح. Très bien. Donc, فما ريمارك حاجة باش تسألوا عليها؟ ليه؟ دونك جست باش نقول لكم حاجة اللي المرة الجاية باش نكمل الإكزرسيس 5 و 6 وحاجة أخرى أنا راني دو باز ما كنتش باش نقريكم أنا معناها من السمستر من أول السمستر كانت عندكم مدام غادة خرجت ديريكتومون دوب ما بدات السمستر الثانية خرجت كونجي دو ماترنيتي وتوا رجعت ما حبيناش تاخوا عليا ريليف معناها من شطر السيري 2 دونك نورمالمون هي اللي باش تكمل معاكم السيري الاخرى تاع ليكواسيون ديفيرونسيال. واضح ولا لا؟ معناها نورمالمون انا اخر سيونس المره الجايه معاكم نهار الجمعه نكمل السيري وتبدا هي ان شاء الله. ما هي مادام فما سيري ما عرفتش كيفاش نخدمها نشوفها اسكو كونفيرجنت ولا ديفيرجنت نجم نعطيها لك شوف معايا باهي ابعثها لي ولا قول لي عليها تو باهي هي كنت حابة تو نعمل بارتاج ديكران مادام هكاك تشوفها خير. باهي اوكي. هي هذيك أول سيري هذا تشوف فيها مدام moins 1 على fois k au cube هذيك أي هذي باهي دونك هي la somme de moins 1 k au cube exponentielle i k au carré plus 1. بهذه راهي أخت بروجرام راه ماكمش تقراو في السيري كومبلكس. C'est une série complexe راهي exponentielle in k. فهمتك جست أنا على خاطر نشوف في ديزيكزارسيس هكا. أي كان تبدلها بإكسبونونسيال كا نجمو نخدموها أما إكسبونونسيال إي كا أوغ بروغرام ماهيش
c'est une série complexe. بي ما نجمو نخدموها بكا نخدموها exponentielle K. ماي B. Donc شنو هي عندنا نحن؟ عندنا B. Je vais partager un élément. Donc عندنا السيري هذه هي c'est une série numérique. Mais كان نجموا نعملوا موديفيكاسيون باش تولي لنا السيري اونتيير اللي دو باز نتاعنا هي لا سوم دو موان 1 k au cube sur k au carré plus 1 x à la puissance k. هكا ولا لا؟ هذه c'est une série entière. السيري entière هذه باهي série entière هذه نجموا نطلعوا لها الريون دو كونفرجونس نتاعها الاخر باللي تعلمناه بادامارد بالامبير باللي نحبوا نحن. دونك هات نحسبوا 1 sur r نحن هو la limite quand n tend vers plus l'infini de valeur absolue de an plus 1 sur an. قداش تجينا؟ نعوض الان معناها نورمالمون نكتب اك ان خاطر هي السيري مكتوبه بالكا. كون k tend vers plus l'infini الak plus 1 قداش باش يجيني؟ باش يجيني en valeur absolue moins 1 k plus 1 au cube sur moins 1 à la puissance k au cube fois قداش؟ fois k au carré plus 1 sur k plus 1 au carré plus 1. قداش الليميت هذه؟ دونك حسب رايكم قداش الليميت؟ ما يهمنيش فيه الموان 1 وال 1 ما يهمنيش خاطر انا في اون فالور ابسولو هذه اون توكا انا ما نحسبهاش باش تجيني 1 معناها الليميت بتاعنا هو 1. واضح ولا لا؟ مادام لقيت الاخ سيت ايغال 1 انا شنو نعرف اللي كيلكو سوا valeur absolue de x inférieure strictement à 1 عندي convergence ou quelle que soit valeur absolue de x strictement supérieure à 1 عندي divergence ou quel que soit x est égal à 1 عندي on peut pas conclure. باهي كان نرجعوا للسيري الاولى نحن en fait الاكس باش عوضناه بالاكسبونونسيال بالاو الاو اللي هو 2 حاجه معناها نحن في انه ك منه كثاني في الكا الثاني الاو موجوده لنا معناها ديريكتومون السيري نيميريك هذيك شبه ديفيرجونت هي ديفيرجونت تري بيان. دونك لهنا جات السيري اونتيير سهلت عليا العمليه. واضح ولا لا؟ معناها السيري اللي كتبناها نحن ان او على بويسونس ان هي ديفيرجونت. واضحه؟ مادام يعني كي تصعب عليا سيري باش نشوفها اسكو كونفيرجونت ولا ديفيرجونت بال لي كريتير اللي قريناهم في السيري نوميريك نعملها سيري اونتيير ردها سيري اونتيير à condition السيري اللي لقيتها نيميريك هذيك تتكتب sous la forme d'une série entière. معناها السيري اللي باش تلقاها تكون sous la forme an une valeur q à la puissance n. الq لهنا لقيناه e. واضح؟ مش اي سيري نيميريك نجم تتكتب سيري entière لازم تكون السيري نيميريك تتكتب بالفورم هذه.
D'accord, merci madame, merci beaucoup. Je vous en prie. دونك بسلامة وشهية طيبة، أي حاجة ابعثوا لي باهي. سلام أيوة. مدام. Merci madame سلام. شهية طيبة. بسلامة شهية طيبة. نسيت شو مدام وي تنجم تهبطوا ريكورد لليوم العشية. باهي باهي أوكي. ميرسي. بسلامة. سلام.